زهقت بقى انا من اكل الشارع، ما فيش كده مره تطبخيلي طاجن باميه كوارع، حرام عليك المعده اتبارد من اكل بره اتهارد. لا بقى سامحيني معلش، شهرزاد خضرها فريش. طب خلي اخويا شهرزاد هي اللي تنفعك، وحاسب كده من قصادي لا بالكبشة وساعة. طب خلي بالك من عيالك ما بقاش عاجبني حالك، لو هي حلت هالك روح ايه اللي يمنعك. مش فاهم منك اي حاجة، هو انت فهمتي ليه؟ عايز تتجوز عيني عليا وشايف لك شوفة يا بي. عرفتي شهرزاد دي منين؟ يا خسارة السنين بقى كده يا حسنين تتجوز عليا ليه؟ يا علي يا شهرزاد ده خضار وسريع التحضير، جاهز من الكيس على طول على النار، والطعم جامد وخطير، بسله بجزر وملوخيه والباميه متنقيه وسبانخ 100%. شهرزاد تنجز يا عينيا.